السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معايا من جديد مع فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن احوال وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الطاجين ديال الكفتة ديال بيبي، كتجي زوينة بزاف مع خيزو، كتجي واحد الكفتة رائعة. هنا كما كتشوفوا عندي الكفتة ديال بيبي وغادي ندير ليها الاقامة ديالها. درت ليها شوية ديال القزبر ومعدنوس، خيزو محكوك، درت هنا جوج حبات ديال خيزو مبشورين، حبه ديال البصله صغيرة مقطعه رقيقه، والثومه، سكينجبير، الملحة، فلفل اسود اللي هو الابزار، الخرقوم، شوية ديال القزبر حبوب، شوية ديال التحميره، شوية ديال زيت الزيتون. صافي وكنخلط كلشي مزيان. كنجيب الطاجين كندير فيها صلصه ديال الطماطم، هذه راه كانت عندي طايبه كنوجدها قبل، كندير بها كلشي البيتزا وكلشي، كتجي زوينة بزاف، فيها الربيع، فيها الثومه، فيها كلشي، كتجي بنينه بزاف، فيه واحد المذاق زوين. ايوا صافي كنحطو مطيشه ديالنا هكا في الطاجين، قياس ديال الطماطم، وكنضيف زيت الزيتون، شوية ديال الكمون، شوية ديال الملحة، شوية ديال الفلفل الاسود. هادشي اللي كندير. بالنسبة للتحميره راها فيها، درت فيها كلشي، التحميره والثومه والقزبر كلشي فيها. صافي دابا غادي ندير هاد الكفتة كويرات، غادي نحطها ونحط الطاجين ديالي يطيب. صافي كنحطوها على النار كنخليوها طيب. هنايا كنقلبوا هذوك الكويرات باش يطيبوا على الجهة الثانية، ندخل فيهم الطياب مزيان. كتجي واحد الكفتة اللي هي لذيذة بزاف، غير جربوها بهذه الطريقة، كتجي لذيذة بزاف هاد الكفتة. صافي كنقلبهم كاملين هكا على الجهة الثانية، لحقاش درتهم كبارين، درت كويرات كبار. صافي في الاخير كنهرسو عليه البيض ولا كنخليوه هكا، كل واحد وشنو كيعجبو ياكل. صافي كنهرس عليه البيض وغادي نرد عليه الغطا حتى كيطيب البيض، وندير له شوية ديال الفرماج من الفوق، كيجي بنين بزاف، واحد المذاق شنو غادي نقول لكم رائع، غير جربوه. صافي من بعد ما كنطفي عليه كنضيف له شوية ديال الفرماج من الفوق وكنقدموه في الصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما تنساونيش من لايك والاشتراك في القناة. شكرا لكم على المشاهدة، الى اللقاء مع فيديو اخر وصفه اخرى ان شاء الله.